بيض وعيش، بيض وعيش. عوض عليك. قديش البيضة؟ ب10 قروش. شو بيضاتك بصفاري؟ شو بيعرفني؟ صندوق مقفول. اشتريناها ب5 قروش من عند الدكنجي. هي مثل هدول؟ لا. ها؟ ايه خاطرك؟ مهونة. بيض وعيش. اهلا استاذ. بقامتك. شرف لعرفك على شباب الحارة. بمناسبة ثانية هلا مستعجل. يا مهون. بدي اروح على الإذاعة اقدم طلب اشتراك بالمسابقة. أي وين يا أخ؟ شو بك؟ سلامتك. لك ليش ناديت لي؟ بدي اعتذر منك لأنك طرقتني. لا تعيدها؟ لا التوبة. مين هالفيل؟ هذا زبون جديد نازل عنا بالاوتيل، بس قال شي بلوي. منيح لكان ما علقنا معه. برمي لك رقبته. باين خاطرك. لا تطول، عم بستناك بالاوتيل لندردش شوي بالالحان. مشوار الاذاعه.